السلام عليكم. اسمحوا لي أن نشرح لكم كيفاش كيتصرفوا الأفعال في اللغة الفرنسية. نشرح لكم كيفاش كيتصرفوا الأفعال في لو بريزون دو لانديكاتيف. دابا غادي نبدا بلو بريزون دو لانديكاتيف، وغادي نبدا بالأفعال اللي هي سهلة، ونشرح لكم، نزيد نشرح ونقول بأن الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسم إلى 3 أنواع، أي إلى 3 مجموعات: premier groupe، deuxième groupe et troisième groupe. هي المجموعة الأولى والمجموعة الثانية والمجموعة الثالثة. والأفعال في اللغة الفرنسية البريمي جروب، هي المجموعة الأولى، هي الأكثر، وكتشكل تقريبا 90% ديال الأفعال في اللغة الفرنسية. ولا عرفنا نصرف الأفعال ديال بريمي جروب راه عرفنا المسائل شوية، يكونوا بدينا نعرفوا الفرنسية. والأفعال ديال بريمي جروب هي اللي كتسالى في الانفينيتيف ب ER، أي ER الانفينيتيف. اشنو الانفينيتيف؟ هو الفعل ديال الفرنسية ملي ما كيكونش مصرف، أي ما مصرف لا في الماضي ولا المضارع ولا في الأمر، كيتسمى لو فيرب الانفينيتيف، أي الحالة ديالو الانفينيتيف. مثال مارشي، مارشي، لو فيرب مارشي ها هو مارشي، ولا لو فيرب بارلي. لا بارتي اللي هي درتها بالخضر هي لا بارتي اللي كنسميوها لو راديكال، وفي كثير من الأحيان ملي كيتصرف الفعل ما كتغيرش لا بارتي اللي هي لو راديكال. ولكن لا بارتي اللي هي بالحمر، الطرف اللي هو بالحمر، لا بارتي بالحمر، هذه كتغير ملي كيتصرف الفعل. هذه هي لا بارتي اللي كتغير. ولا بارتي اللي هي لو راديكال هذه ما كتغيرش إلا في قليل من الأحيان. ولكن لا بارتي اللي هي سميتها لا تيرمينيزون هي اللي كتغير ملي كيتصرف الفعل. هاد لا بارتي اللي هي بالحمر هي سميتها لا تيرمينيزون، ولا بارتي اللي هي بالخضر، هي هنا راه قلبتهم، جيت نبرك عليه تقلبوا. نشوف لو فيرب بارلي، لا بارتي اللي هي بالخضر هي لا بارتي اللي هي بالحمر سميتها لا تيرمينيزون، ولا بارتي اللي هي بالخضر سميتها لو راديكال. أي لو راديكال ما كيتغيرش إلا في قليل من الأحيان. ولا بارتي اللي هي بالحمر ملي كيتصرف الفعل كتغير، لا بارتي هي اللي كتغير. غادي ناخدو مثال اللي غادي نصرفو دابا، هو الفعل parler. أي on va conjuguer le verbe parler au présent de l'indicatif. وتبعوا معايا، ولا عرفتوا تصرفوا لو فيرب بارلي غادي تعرفوا تصرفوا الكثير من الأفعال اللي كتنتمي au premier groupe في الفرنسية. هكذا كتصرفوا je parle، أي أتكلم، je parle. شوفوا أشنو عنده في الآخر، عنده أو، لا تيرمينيزون ديالو هو أو. je parle سكون، je parle كيتسالى بالسكون، أكيد لا تيرمينيزون ديالو هي أو، وكنسمعو السكون je parle، tu parles تتكلم، حتى هو كنسمعو السكون، ولكن لا تيرمينيزون هو أو اس. ديما ملي تكون tu parle ولا الأفعال اللي كتشبه التي تشبه parler، الأفعال ديال برومي جروب هي اللي كتسالى في الانفينيتيف ديالو كيتسالى ب ER في الآخر. جميع هاد الأفعال
ملي في tu parles tu بحال كي كتصرفو بحال هكذا tu parles هي عنده اس ديما نعقلو tu عنده اس في لا terminaison في le présent de l'indicatif. il parle أي يتكلم عنده ديما في لا terminaison عنده او il parle. جميع الأفعال اللي كتشبه parler عنده او في الاخر وكنسمعوا السكون il parle. nous parlons la terminaison اللي عنده هو ons أي جميع الأفعال ديال premier groupe عنده في la terminaison ons. nous parlons vous parlez nous parlons voilà nous parlons nous parlons نتكلم أي نتكلم nous parlons la terminaison ديالو ديال parle عنده ons la terminaison. vous أنتم تتكلمون vous parlez la terminaison عنده EZ la terminaison EZ. vous parlez تتكلمون il parle سكون كنسمعوا السكون يتكلمون il parle كنسمعوا السكون ولكن لا terminaison هو ENT كنديروا له ENT. il parle عنده ENT يتكلمون ولكن كنسمعوا السكون il parle. هاد الأفعال اللي قلت كيتصرفوا كيف كلشي كيتصرف كيف هاد لي فيرب دو بروميير جروب كاملين كيما قلت كيتصرفوا كيف بحال il parle بحال parler je parle tu parles il parle nous parlons vous parlez il parle كيما قلت. جميع الأفعال ديال بروميير جروب أي جميع ديال الأفعال اللي في الانفينيتيف كيتسالاو ب ER كيتصرفوا بحال لو فيرب parler أي هكذا je parle tu parles il parle nous parlons vous parlez il parle. غادي نعاودها جميع الأفعال اللي كيتسالاو ب ER أي جميع الأفعال ديال بروميير جروب في اللغة الفرنسية كيتصرفوا بحال لو فيرب parler أي هكذا je parle عندها او في الاخر tu parles عندها اس il parle عندها او nous parlons عنده ons vous parlez عنده ez il parle عنده ent. il sauf le verbe envoyer هو تابع المجموعة الأولى أي il appartient au premier groupe ولكن ما كيتصرفش بحال parler أي عنده الصرف ديالو كيختلف على parler هو عنده الصرف ديالو خاص به وغادي نقولو مرة أخرى في فيديو آخر. وغادي نقول بأن لو فيرب aller هو كيتسالى ب ER ولكن لا ينتمي إلى المجموعة الأولى ما كينتميش للأفعال ديال premier groupe n'appartient pas au premier groupe هو il appartient au troisième groupe وغادي نوريكم كيفاش يتصرف في الفيديو اللي جاي إن شاء الله. إذن غادي نعاود نقولها جميع الأفعال ديال الفرنسية تقريبا 90% ديال الأفعال في اللغة الفرنسية كتنتمي للبريمي جروب بحال باغلي هاي عنده ER أي الأفعال اللي عندهم ER تابعين للبريمي جروب وهما اللي كيتصرفوا وهما اللي هما كتار هما اللي عندهم أي كتار في اللغة الفرنسية كيشكلوا تقريبا 90% وكيتصرفوا كيما هكذا بحال باغلي في لو بريزون دو لانديكاتيف هكذا je parle tu parles il parle nous parlons vous parlez il parle. le verbe envoyer هو كينتمي للبروميي جروب ولكن ما كيتصرفش بحال باغلي يلا بوحدو ما كيتصرفش بحال باغلي
هو عنده الصرف ديالو بوحدو. وغادي نقولو مرة أخرى، لو فيرب aller هو عنده ER في الآخر، ولكن ما كينتميش لبريمي جروب، عنده الصرف ديالو بوحدو. الصرف ديالو هو je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. غادي نزيد نشرح هذا الشيء في الفيديو اخر ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم. كنتمنى اللي ضعيف الفرنسيه يستافد مزيان، واللي كيعرف الفرنسيه يكون هذا رابيل، واحد رابيل هي تذكير. وشكرا لكم.